كل الملاحظات اللي كتبتها عن مرض السرطان المرحوم موجودة بهالدفتر. الأدوية اللي تعطيله إياها والمواعيد ومقدار كل جرعة منه كله موجود هون. عم نسمع حكي كثير يا كبير الحكماء. هلا ممكن يكون حدا سمنه؟ أعوذ بالله، مين اللي بيتجرأ يعمل هيك شيء؟ في دواء كان ياخده على طول يا ترى؟ ايش في؟ المفروض يكون هون. بكفي. اسمعني، بدي تختبر كل الأدوية لأنهي الشكوك اللي جواتي. هذا الموضوع.